اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. صباح الخير عليكم اخواتاتي الزينات، امهاتي الغاليات، اخواتي في الله، كي راكم دايرين؟ نقول لكم انا راني بخير والحمد لله، وانتم ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا مهنيين، والاهم تكونوا بصحة جيدة، امين يا رب العالمين. شوفوا اخواتاتي هنايا بالك راها 5:45 ولا راني صبحت على المبسس. نقول لكم شهيتكم في الجنة، وكيما راه الصباح وراها البكرة خواتاتي، هذاك الهوا قلت لكم يشرح القلب. ندعي لكم دعاء من القلب يا ربي، ان شاء الله جميع وحده في قلبها شي حاجة ربي يحققها لها، وربي يرزق كل محروم بالذريه الصالحة عاجلا وليس اجلا، واللي مغبونه في السكنة ان شاء الله ربي يفرج عليها بسكينة، واللي عندهاش ذرية ان شاء الله ربي يحفظها لها ويبعد عليها رفقاء السوء، واللي عندهاش مرض ان شاء الله ربي يشافيها ويشتت ضرارها، امين امين يا رب العالمين. المهم هنا خواتاتي هذا روتين يوم الجمعة، بديت لكم بالخير والخمير، بديت لكم بالمبسس، الله ان شاء الله يكثر عليكم الخير والخمير، قولوا امين امين يا رب العالمين. المهم هنا خواتاتي من الجمعة نبغي خواتاتي نشم داك الهوا، داك الهوا تاع الصباح صاي والفت، لا بغى الزوج خدام ولا قاعد في الدار. اليوم الجمعة pourtant ماشي خدام، بصح انا راحت فيا طبيعة كي والفت نوض خواتاتي مع الفجر ومع البكرة وكاع صاي قعدت فيا خواتاتي، لا بغى ماشي خدام، لا بغى ما عندي والو، لا بغى ما عنديش شقه، لا بغى ما نقدش نرقد مع الصباح. واحدة الاخت كانت قالت لي حنبوكي قولي لي كي ندير مع رقاد تاع الصباح، يا اختي غير ولف، والله العظيم لا غير ولف. شوفي تزيري على روحك سيمانه، تقعدي تنوضي تصلي الفجر تاعك، ومن مورا صلاة الفجر تجمعي تقري صفحة ولا جوج. المهم هنايا خواتاتي سمحوا لي كنت ندير في المونتاج وقعدوا يعيطوا لي، قلت لك تجمعي من مورا صلاة الفجر تقري ورقة ولا زوج من المصحف، منها تدي اجر، منها خواتاتي مليحة حتى لصحتنا. هذاك الهوا والله يا خواتاتي فيه فوائد بزاف، داك الهوا تاع الصباح. قلت لك تولي لك عادة، تولي نتيا كي جاي وقتك بلا réveil بلا تليفون تنوضي. même خواتاتي كيما يقولوا ناس زمان، يقولوا الدجاجة الراحلة يبات مكتف، ويقولوا تاني الفياق بكري بالذهب المشري. تنوضي بكري شوفي تقضي صوالحك وراكي مجمعة، راكي تقري في القران، راكي تتفرجي في التليفون، تتفكري حاجة تخدميها، ولا تجيكش خرجه بعيد الشر وتجيكش طبيب تجيكش لغوه. حنا دائما نديرو حسابنا خواتاتي، الانسان ما يعرفش ربي شراه داس له، بغات لغوه تاع فرح بغات لغوه تاع قرح، الله يبعد علينا ان شاء الله البلا والبلاوات. هذه هي الواحد انسان ماذا به ينوض بكري يقضي صوالحه، ينقي دويرته، ينقي روحه، فهمتوني؟ ما تحسيش يجيكش ضيف تاع غفلة، ما تحسيش تجيكش خارجه على غفلة، فهمتوني خواتاتي؟ البكرة زينة والله العظيم، منها تصلي صلاتك، منها كما قالك تذكري ربي، منها تقضي صوالحك. هذه هي تزير على روحك سيمانه دوك توالفي وتولي لك عادة. هنا يا خواتاتي فوت للفطور directement، بغيت ندير حاجة كيما هاك خواتاتي، راكم عارفين الجمعة غير تاع طعام، كنت باغي ندير البركوكس عاود وليت درت في رايي. اي خواتاتي قلت ندير هكا معروف صغير على حسابي انايا، ندير غير quantité صغيرة، ما نديرش quantité كبيرة، وعلى حساب زعما على حساب ما عندي خواتاتي، على حساب ما عندي في الفرجيدان، وعلى حساب ما راكم فاهمين، على حساب مقدوري، والجود من الموجود ان شاء الله غير ربي يتقبل. درت هذا المعروف خواتاتي معروف صغير. انايا العادة تاعي كي نبغي ندير خواتاتي دائما نزيد زلافه لجارتي، بصح اليوم خواتاتي زيد زعما قلت نخرج كيما هكا زلافه خواتاتي، زوج زلايف داهم للمقابر حبيبات قلبي، كانوا ينقوا في القبور، ربي يجازيهم كل خير ان شاء الله وربي يفتح عليهم. قلت لها دي لهم هكا قرعه تاع ما باردة وقرعه ليمونه تصدق علينا، وزيدوا زلافه تاع زلايف تاع طعام كيما هكا زوج زلايف، وان شاء الله ربي يتقبل مني ويتقبل منكم. تاني خواتاتي هذاك المبسس تاني رسلته لهم، درت لهم التيرمو تاع قهوة ورسلته لهم. من داك الانسان يصدق غير بلي عنده خواتاتي، ربي راه يشوف فينا، الله غالب كيما قالك الانسان الجود من الموجود، كون عندنا ماذا بينا بصح. بصح لا غالب الانسان غير من اللي ياكل ويوكل، هذه هي. وربي يتقبل منا. يقول لك الصدقات مليحة تلقي على وليداتنا وتلقي علينا، وثاني يقول لك اكثروا الصدقات فانها تشفي المريض. مانيش عارفه داك المثل. المهم خواتاتي الصدقة مليحة. هكا بغيت نذكركم ونذكر حتى روحي انايا. المهم هنا خواتاتي غسلت الطعام زوج غسلات، خليته نشف مليح، عاود حليته بالزيت، نديره يفور المرة الاولى، نعاوده بالماء والملح، ومن بعد نفوره المرة الثانية ونديروا له الدهان. هذه هي طريقه سهلة ويجي خواتاتي بنين. المهم هذاك القش اللي وريته لكم خواتاتي في الحوش، دوك تقولوا لي كيفاه غسلتي كاع القش وعاود راكي حاطاته. هذاك خواتاتي كاين واحد زوج كانوا يخدموا مع الزوج، يسكنوا في منطقة بعيدة زوفريه، كانوا ما جابوش قشهم يامس، اي دارهم الزوج خواتاتي القش، رقدوا فيه ديك الليلة وحطه لي تما الصباح خواتاتي. دوك نغسله قدام ما ندخله للدار، انا ما نويتها في سبيل الله. صاي قال لي راهم جابوا قشهم، اي جاب لي قشي خواتاتي، دوك نغسله وندخله للدار. هذه هي خواتاتي. المهم بغيت نقول لكم راني حليت قناة ثانية سميتها ام ياسمين ووصال. دوك نحط لكم حبيباتي فيها روتيناتي، ودوك ان شاء الله نغسل هذاك القش ونحط لكم الروتين تما. نتمنى حبيباتي برك تدعموني وتخلوا لي اشتراك وتخلوا لي j'aime فيها. وتاني حبيباتي هنايا في هذه القناة ما تبخلوش على اختكم بال j'aime، وبارطاجوا لي القناة وخلوا لي abonner لا بغيتوا حبيباتي، فضلا وليس امرا. نقول لكم ربي يحفظكم وربي يجازيكم كل خير. واليوم الجمعة. المهم هنا الطعام تاعي راه واجد خواتاتي، صاي دوك نبدا نسقي لهم، وان شاء الله ربي يتقبل مني ومنكم وربي يجعلها صدقه مقبولة ان شاء الله. هنايا درت قلعت الحمص بجهة، درت معاه شوية زبيب، هذه الطريقة معروفة وكاع نديروها في الغرب. نقول لكم شهيتكم في الجنة خواتاتي، تهلاو لي في رواحكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامة. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا.